المشاهدين داخل الوطن وخارج الوطن. انا اليوم خوتي المشاهدين غادي نوريكم كسكسو ديال البلاد ديال الضريه، وكنتمنى خوتي المشاهدين يعجبكم كسكسو ديال البلاد، وبقاو معايا خوتي المشاهدين. دابا غادي نوريكم وكنقلي في الدجاج وفي داكشي ديال العطريه. نتوما عارفين كسكسو العطريه ديالو، عارفين كلشي ديال العطريه ديالو مجموع. ها هي كتقلى. ودابا راني مقرده الخضرة ديالي، ها هي كشويه الشو، خيزو، اللفت الاحمر، القرعة ودنجال والحمص، القرعة الحمراء. كنتمنى خوتي المشاهدين يكون عجبكم. بقاو معايا خوتي المشاهدين تنوريكم كسكسو ديال البعداس كيفاش كتفور، وبقاو معايا. بالماء كدلك هكا باليد، كدلك هكا باليد باش ما تكعلفش، ما تكعلفش لك، مش بحال السميده كتطرون هكا. وهي الضريه لا، انا هاد الضريه مكيله حبوب وطاحناها في الدار ديالي، ما شارياش. كنت كنوبه كنفور من الوليدات كتاكل الفقر الدم مزيانه، كندير لهم بها قريصات تاع المحراش. وكنتمنى خوتي المشاهدين تعجبكم هاد الكسكسو ديال الضريه، باش الضريه ما تكعلفش، كتغد لك مزيان بحال القانيه باليد، بحال القانيه. او طرش. خوتي المشاهدين انا ما الضريه هاي اللي وليت كسكست، الفار ديالها كيطلع طيب مزيان. انا تعاود ثاني يبقى معايا خوتي المشاهدين. كما شفتوا خوتي المشاهدين ها الكسكسو ديالي هو وجد. بالصحة والراحة خوتي المشاهدين، كنتمنى يعجبكم الكسكسو ديال الذرة ديال البلاد ديال الكسكسو، ماشي ديال السميد. ما تنساوش خوتي المشاهدين تدعموا القناة ديالي بالفضل ديالكم ان شاء الله، القناة ديالي تدعموها وديروا ليا j'aime و abonner. والسلام عليكم خوتي المشاهدين. السلام عليكم خوتي المشاهدين داخل الوطن وخارج الوطن. انا اليوم خوتي المشاهدين غادي نوريكم كسكسو ديال البلاد ديال الضريه، وكنتمنى خوتي المشاهدين يعجبكم كسكسو ديال البلاد، وبقاو معايا خوتي المشاهدين. دابا غادي نوريكم وكنقلي في الدجاج وفي داكشي ديال العطريه. نتوما عارفين كسكسو العطريه ديالو، عارفين كلشي ديال العطريه ديالو مجموع. ها هي كتقلى. ودابا راني مقرده الخضرة ديالي، ها هي كشويه الشو، خيزو، اللفت الاحمر، القرعة والحمص، القرعة الحمراء. كنتمنى خوتي المشاهدين يكون عجبكم. بقاو معايا خوتي المشاهدين تنوريكم كسكسو ديال البعداس كيفاش كتفور، وبقاو معايا.